أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يلبسون من سندس واستبرق متقابلين يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين كذلك وزوجناهم بحور عين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الماء
ووقاهم عذاب الجحيم ووقاهم عذاب لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب صدق الله